مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا la vidéo تاع اليوم. صحة فطوركم ولا صحة سحوركم. كما شفتوا العنوان تاع la vidéo، donc la vidéo تاع اليوم حندير واحد التحلية اللي ما كاش اللي ما يحبهاش، تحلية سهلة مهله وراقيه وتقدروا ديروها في كامل المناسبات، surtout في سهرات رمضان. راح نديرو تيراميسو بوصفه تاعو الاصلية بالماسكاربون والبيض. كما راكم تشوفوا هنايا عندي deux récipients، كنت خديت ثلاثة حبات بيض، فصلتهم الصفار على البياض. هنايا واش راح ندير؟ بالنسبة راح نبدا بالكريمه تاع الصفار. واش راح ندير؟ هادوك ثلاثة صفار تاع البيض نزيد عليهم شوية تاع la vanille ونزيد عليهم باطه تاع ال fromage mascarpone. انا نستعمل هاد la marque، هذه هي الباطه، دير ال prix تاعها وقيله 36,000 هكاك ولا 35,000. نضيفها كامل على ثلاثة حبات بيض تاعنا ونبدا نطلع الكريمة تاعي حتى تشوفوها، يعني حتى تحصلوا على هاد النتيجة، تشوفوها ولات شغل بيضة. هنايا راح نخليها à part ونجوز البياض البيض تاعي اللي ندير له قرصة تاع الملح ونبدا نطلع فيه. كي نشوفوه بدا يطلع راح نزيد عليه نص كاس تاع السكر ونكمل هكا نخلطها كامل. يعني الوصفة تاع اليوم بزاف سهلة وكما قلت لكم توجد بالخف، يعني ديروها في اخر لحظة راح توجد لكم. كما شفتوا حتى نتحصل على هاد النتيجة. شوفوا البياض البيض تاعنا طلع لنا très bien، كي نرفدوا ال récipient تاعنا ما يطيحش. C'est bon. هنايا واش راح ندير؟ راح نعاود نولي للكريمه هذيك تاع الصفار ونبدا نضيف البياض عليها بالعقل تدريجيا، وكل ما نضيف شوية بياض يعني ما نكسروش، نرفد من التحت للفوق حتى نكمل كامل البياض البيض تاعي. Entre-temps هنايا نكون حطيت la presse تاع القهوة تاعي تطلع. تقدروا ديروا نيسكافي، mais الوصفة الاصلية تجي بالقهوة اللي تطلع ب la presse، وانا نحب نديرها بالقهوة. نحطها هكا في طبسي ولا هكا اناء ونجيب les boudoirs تاعي. Les boudoirs انا كيما شفتوا الماركة المفضلة عندي اللي نستعملها هي هادوما تاع نايا، parce que يجوا ما يجوش مكسرين كيما الاخرين. C'est vrai واقيلا هادوما غاليين شوية عليهم، mais هادوما اللي نخدم بهم معنايا beaucoup plus. هنايا راح ندير انا في les verrines، نتوما تحبوا ديروا في ال moule ولا في un plat ولا ديروا كيما تحبوا. انا نحب نديرهم في les verrines هكا باش كل واحد ياكل verrine تاعو و c'est bon voilà، ويجوا بزاف شابين تاني. نحط les boudoirs تاعي هنايا كامل، ندير الطبقة الاولى les boudoirs اللي نكون واسيتهم bien في القهوة، ومن بعد نزيد الكريمة تاعي عليهم كامل ونجيب كاكاو ونزيدو من الفوق. هذا ما كان، ومن بعد نخلوهم يبردوا bien باش نقدموهم. هذه هي الوصفة، يعني سهلة مهله. تقدروا هنا ديروا زوج طبقات تانية، يعني تقدروا ديروا الطبقة تاع les boudoirs ومن بعد la crème، تزيدوا les boudoirs ومن بعد la crème، donc على حسب الكمية اللي درتوها نتوما وعلى حسب يعني la quantité تقدروا تضاعفوا المقادير تقدروا، mais راح تجيكم بزاف بنينه بهذه الطريقة ونتمنى تجربوها وترجعوا لي الخبر ولا عجبتكم ولا لا لا. Donc هنايا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ما تنساوش ديروا les j'aime ولا commentaire ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. صحة فطوركم.